my head was underwater. حبيت. They called wow ابداعي. اوه انا مستي سندويتش. اوه عطني قطمة. حبيت راحة تقطيعية سندويشية. اوه ال mission شو بتعمل هايدي؟ wow حبيت غيمة ثلجية. ال mission كيكة الاوريو. بدي قطمة اعطيني. حبيت هيدا سوبر حبيت ال mission. شو هيدا؟ لونه خضاري، علبة خضارية، شو 7 Up؟ تعرف عم تفتحها بالراحة الفتحية، عم تكب على ال strawberry الفراولي لونه احمر. اوه بحب الغازات كتير. كان mission خيي فواز الحربة. oh my God تفغيصة، كيف ما في بطاطس في جواتها؟ 10 من 10. شو هيدا؟ ورقة تواليت، راحة تواليتية، 10 من 10. نعمة ما حباي، 0 من 10. بشر يا صاحبي شو بيعمل؟ ازازة عم بيكب عليها كبية ذهبية كأنها كريمية. حبيت قطع Explorer، سيارة المستقبل حقت Apple. ما بعرف قد حلوة، بدي اركبها، ان شاء الله بتكون سيارتي مثل هيك 2021. خبر ال mission شو هيدي اللون احمرة، عم تقطعه بالخيط، راحة تقطيعية. حبيت الريلاكسية، الموسيقى بتجنن، حطتني بالجو تقشيرة، راحة تقشيرية. لا ترمي القشور شو بتعمل فيه؟ عم تلمس الصابونة، الماركة بتطقه بتصير بالفريال. اوه حبايب ال mission حيوان الباندا عم بياكل جزرة قده، أول مرة بشوف جزرة هالكبر. حبيت كيف ياكل، اوه cute. كان على ال mission شو هيدي؟ خضارية بس ما بعرف حلوة، حرام نعمة، 0 من 10. معجون اسنان 10 من 10. شو هيدا؟ ما ادري، خرزة ذهبية 6 من 10. slime ال mission شو هي؟ التفاحة. اوه اوه كثري من القص، قصية. حبيت ماجيكية. شكرا على ال mission. تقطيع بلوي بنكي، هذا احمر ولا بنكي؟ ما بعرف، شكله بنكي احمر، نقول بنكة. حبيت الصوت، حبيت كتري من التقطيعي. راح شكرا على ال mission. شو هيدي؟ اصفر ليمونة عم يقطع براح تعطيه شو بيطلع؟ ثقوب ريمباوي. حبيت ال mission شو بيعمل؟ قدر كبير يحط فيها زبدة، زبدتين عادي عم بيحط فيها خس خضاري زيت، شو مسبح هيدي؟ حبيت ال mission. بيعرفوا حق الكندر بينو شو عم بيصير؟ عم يمطوا بالراحة المطي. حبيت ال mission. بحب المارشميلو. لا لا عم يعمل هيك بالاكلات ال cute. حبيت معجون احسن، 10 من 10. سلايمة. شكرا على ال mission. شو بيعمل؟ عم يقطع هذا الفلفل الرومي، بيعرفه بينزع الحبيبات وبيزرعهم بالتربة، بيرش عليهم مي 1 day 3 day 5 day 6 day 8 day، راح دي عم يطلع منه خضرية نبتية الفلفل الرومي. بنشوف الفلفل الرومي على الطبيعة كيف بينبت بعد 30 يوم، 36، 40 يوم. شو هيدي؟ عم بيطلع منها وريقات خضرية. اوه سبحان الله، بعد 63، 70. شو هيدا وقت طويل عشان يطلع لنا فول فلفل رومي وناكله بدقيقة. حبايب سبحان الله، خضارة يا سيد، انتو خضارة. كيف هالتحول؟ راحت تحولية، كبرت النبتية. حبايب أصلا ال mission عم تحدد دائرية في اللون ال purple، عم تحط عليه pink، أرجوانة، أصفر، yellow، حليبة، خضارة. فاير. بلوي ازرق. Apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. عمري اللي غنى. And I love to sing two songs to you. هذا شو؟ Because كيك؟ you are so إبداعي. dear. الفيشن راح خضرية بيقول. بتعرفوا لما كنت صغير كنت اكله مكانه خضارة. اوه ابداع. يرسم مين؟ اوه بيرسم شعراته، عينه، خضارة، الرجل الاخضر. حبيت. اوه حبيت. المنشن عم بيحط جمرة على مايونيز. راحت انفجارية. شو هالصوت؟ حبيت.